بسم الله الرحمن الرحيم. رجالتنا طلاب ثالثه ثانوي وطلاب الشعب الادبيه، معاك مستر محمد الشاذلي يا برنس. والمفروض قبل ما تتفرج على الفيديو ده تكون اتفرجت على الفيديو الاول، لان ده تاني درس في منهج الاحصاء للثانويه العامه. الفيديو الاولاني كان معامل الارتباط لبيرسون، تمام. ده الفيديو الثاني، الطريقه الثانيه لايجاد معامل الارتباط بطريقه اسبيرمي، تمام. طبعا انا فاكر من المحاضره الاولى ان معامل الارتباط بينحصر ما بين سالب واحد وواحد، وطول ما هو سالب عكسي، طول ما هو موجب طردي، الصفر ده تغيره ايه؟ منعدم، تمام. الطريقه الاولانيه اللي حضرتك اشتغلت عليها واللي المفروض حليت عليها بايديك وفيديو الواجب نزل ليها على المنصه، كانت طريقه اسمها طريقه بيرسون، خلاص، او معامل الارتباط الخطي. طريقه النهارده اسمها معامل الارتباط بطريقه واحد اسمه سبيرمان، او اسمه معامل ارتباط الرتب. خلاص، بس برضه حرف ر لسه مش شغال او مكمل معايا. بيرسون او الخطي ده بتاع الحصه اللي فاتت. محاضره النهارده سبيرمان او الرتب. طيب، قانون سبيرمان بيقول لك ايه؟ 1 ناقص 6 مجموع ف تربيع، العلامه دي اللي هي مجموع، على نون في نون تربيع ناقص 1. وده تاني قانون هيبقى موجود معاك في كتيب المفاهيم، مش محتاج تحفظه، انا بطبق، تمام. ده القانون. بيقول لك بس معلومه صغيره، ان معامل ارتباط سبيرمان اقل دقه من بيرسون. معامل ارتباط سبيرمان ده اللي هندرسه النهارده مش دقيق زي معامل ارتباط بيرسون. تعال نشوف مسألة على طول. تعال نبدأ بالمسائل السهلة المباشرة. حاجة زي كده. عند حساب معامل ارتباط سبيرمان، وإذا كان مجموع الف تربيع بيساوي 63 والنون بيساوي 7، فإن إيه؟ أكتب القانون. إيه بيساوي 1 ناقص 6 أهي، مجموع الف تربيع، أيوه 63، على النون 7 في نون تربيع اللي هي 7 تربيع ناقص 1. واكتب الكلام ده كله زي ما هو على الآلة بالبلدي، ما فرقش عن بيرسون حاجة. أنا شلت كل حاجة وحطيت مكانها اللي بيساويها بالملي، وانقل الشكل ده زي ما هو على الآلة واطلع الناتج. هل في مشكلة بتحصل لما الطالب بيكتب دي على الآلة؟ عد معايا. أولا في طالب بينسى يكتب الواحد. ثانيا في طالب بيكتب واحد ناقص ويكمل حل، ده غلط. المفروض الواحد بره ناقص وشرطة تتكسر لوحدها، انما انت هنا كاتبها فين؟ في البسط. فانت اكتب دي صح زي ما هي كده على الآلة، شيل كل حاجة وحط مكانها اللي بيساويها، مجرد تعويض مباشر وطلع الناتج والموضوع انتهى. ايه ده يا مستر؟ بس كده؟ بس كده. طيب تعال نشوف سؤال زي ده. هو حاول تحله انت كده بايديك، وقف دقيقة وحاول تحله وتعالى انا احله لك. ر بيساوي 1 ناقص 6 مجموع ف تربيع على نون في نون تربيع ناقص 1. يبقى 1 ناقص 6 مجموع الف تربيع حبيبي على النون 10 في نون تربيع، يبقى 10 تربيع ناقص 1، تمام. والواحد اوعى تنسى اللي بره ده، واحسب الكلام ده كله زي ما هو كده على الآلة واطلع الايه؟ الناتج. والله لو موجب طردي، لو سالب عكسي، واخد الناتج من الاختيارات. طبعا ده السؤال الايه؟ المباشر. طب السؤال غير المباشر اللي هو برضه سهل، هو السؤال ده. هفكرك بحاجه من المحاضره اللي فاتت وارجع اكلمك في جزئيه النهارده. في بيرسون كنا بنجهز كام خانه؟ 5. ايه هم؟ افتكر؟ س ص س تربيع ص تربيع س في ص، س ص س تربيع ص تربيع س في ص، ده اللي فات. طب دلوقتي في سبيرمان س ص رتب س رتب ص ف تربيع. س ص رتب س رتب ص ف تربيع. قول س ص رتب س رتب ص ف تربيع. بس سبيرمان يقول لك ايه؟ يقول لك بص، عايز تشتغل معايا ونعمل شغل طرش، اول حاجه لازم تعملها رتب تصاعدين او تنازليا اللي يعجبك، المهم رتب. اللي هو ازاي؟ التقديرات بتاعه النتيجه بتبقى امتياز او ممتازه على 1،
جيد جدا بعديه جيد، بعديه مقبول اللي هو يا دوب عدى، بعد كده اخر حاجه المعفن ابو ملحق اللي هو مين؟ الضعيف. فاول حاجه اعملها لازم ارتب. اول خطوه في المساله لازم ارتب. تمام، تعال نرتب. امسك السين الاول. مين اعلى واحد في السين؟ امتياز، رقم واحد. مين اللي بعده؟ جيد جدا، رقم اتنين. ايه ده في جيد جدا تاني. برتب ايه؟ تنازلي ولا تصاعدي؟ براحتك، المهم ان انا ارتب بالتسلسل. مين اعلى واحد؟ ممتاز. مين اللي بعديه؟ جيد جدا جيد جدا، اتنين وتلاته. مين بعديهم؟ جيد. مين بعديهم؟ مقبول. مين اخر واحد؟ ضعيف. بس هنا في كام مقبول؟ اتنين مقبول. تاني الترتيب ده انا قبليها كاتب لك التقديرات اهي. بص انا عامل لك كتاب بفضل الله، يعني هتلاقي في تسلسل لكل حاجه انت محتاجها. خلاص، دي التقديرات اهي. تعال نكتبهم تاني. يلا ها. رقم واحد امتياز، جيد جدا، في اتنين جيد جدا. بعد كده الجيد رقم أربعة، المقبول خمسة، في مقبول تاني ستة. تمام؟ فأنت هتدي ترتيب مبدئي 1 2 3 4 5 6 بالتنازل. تمام. معلش، ليه ده ياخد التاني وده ياخد التالت وهما الاتنين جايبين جيد جدا؟ ده المساواة في الظلم عدل. فيظهر مصطلح ايه؟ الأول والأول مكرر. بتعاد. الأول والأول مكرر. فده معناه ايه؟ بعد ما تدي ترتيب مبدئي، ده الاول ما فيهوش مشكله، ده اقف هنا. الثاني والثالث، ليه ده ياخد الثاني وده ياخد الثالث والاثنين جايبين جيد جدا؟ قال لك خلاص احنا نشيل كلمه اثنين ونشيل كلمه ثلاثه وندي رقم في النص ما بين الاثنين والثلاثه. مين اللي في النص هنا ما بين الاثنين والثلاثه؟ 2.5. يبقى ده هياخد 2.5 وده هياخد 2.5. طيب في بعد كده 4 جيد مفيش غيره. في بعد كده كام واحد جايب مقبول؟ 2 اللي هما مين ومين؟ الخامس والسادس. الخامس والسادس. لا يا باشا، هما الاثنين جايبين مقبول، فانت تديهم حاجه في النص. مين اللي ما بين 5 و6؟ 5.5. طيب ما فهمتهاش، افهمها اكتر في اللي بعدها. هي في اللي بعدها وهتلاقي الموضوع بسيط. ادي ترتيب مبدئي الاول. يلا. مين اعلى واحد؟ ممتاز. مين اللي بعده؟ جيد جدا 2. اللي بعده جيد 3. في جيد كمان 4. مقبول 5. في مقبول كمان 6. ترتيب مبدئي 1 2 3 4 5 6. بعد كده شوف مين مظلوم. الاول مفيش غيره، جيد جدا مفيش غيره. في كام واحد جايب جيد؟ 2. لا ده المساواة في الظلم عدل. الثالث والرابع اديهم حاجة في النص. يبقى كام؟ يبقى ده 3.5 وده 3.5. ايه ده؟ في هنا مقبول وهنا مقبول، كان 5 و6. لا المساواة في الظلم عدل. 5 و6. مين اللي في النص ما بينهم؟ 5.5. يبقى ده 5.5 وده 5.5. طب لو نفرض مثلا ان انا بحل في مسألة فلقيت جيد وجيد وجيد وده رابع والخامس والسادس، ساعتها المساواة في الظلم عدل. شيل الأربعة وخمسة وستة دي ودي رقم في النص. مين الرقم اللي في النص ما بين الأربعة والخمسة والستة؟ الخمسة. ساعتها كلهم هياخدوا كام؟ 5. يبقى لو رقمين اختار الرقم اللي في النص. 3.5. 5 و6 5.5. 7 و8 7.5. 3 و4 3.5. طب لو هما 3 أرقام 5 6 7 6 في رقم في النص. 7 8 9 8. 9 10 11 10. تمام. الخطوه دي لو وقعت منك اصبر لما نعيدها في السؤال اللي بعده. خليك معايا هنا. بعد كده بنقل الجدول اللي هو كام خانه؟ 6. اللي هم مين؟ س ص رتب س رتب ص ف تربيع. غلطه مهمه، بنقل الجدول ده زي ما هو، زي ما هو من غير اي تغيير فيه، زي ما هو بالظبط.
بعد كده ابدا بقى اشتغل بعينيك. والله انا دلوقتي ببص على مين؟ على السين. اللي كان جايب جيد في السين، السين دي ها كان جايب جيد في السين قدامه كام؟ 4. كان جايب مقبول 5.5. انت فاهم بتعمل ايه؟ اللي كان جايب امتياز 1 جيد جدا. بالبلدي بعد ما كتبت دول كتبت قدام كل واحد من دول قيمته اللي انا كنت مديها له ترتيبه. طب خش على الصاد. الصاد ان الجدول زي ما هو مقبول قدامه كام؟ 5.5. مقبول الثانيه 5.5. جيد جدا 2. ممتاز الاول. مش عارف جيد 3.5. جيد 3.5 وهكذا. س صاد رتب س رتب صاد ف تربيع. تمام؟ يبقى انا رتبت واللي شبه بعضه اديتهم الحاجه اللي في النص، وبعد كده بنقل الجدول زي ما هو واكتب قدام كل واحد التقديرات او الترتيبات. طيب مستر ايه ف دي؟ ف دي اسمها فرق رتب. فرق رتب. يعني ايه فرق رتب؟ واي حد قال بحرف ر يحاول يقولها زي كده. فرق رتب يعني ايه؟ يعني بطرح رتب س من رتب ص، اللي هو ازاي يا مستر؟ بطرح ف فرق رتب، بطرح 4 ناقص ده، ده ناقص ده، ده ناقص ده. هي دي فرق رتب، رتب س من رتب ص اهو. بطرح 2.5 ناقص 1، 2.5 ناقص 3.5، 5.5 ناقص ده. دي اللي هي مين؟ فرق رتب. فرق رتب س من رتب ص. تمام؟ ايه الخانه الاخيره؟ اخر خانه خالص الف تربيع. اخر خانه خالص خانه الف تربيع. الف تربيع دي بضرب الف في نفسها مرتين، يعني -1.5 في -1.5. اولا ما تحسبش بدماغك عشان هتلخبط. ثانيا -1.5 في -1.5 سالب في سالب بموجب. كده كده الخانه دي عمرها ما هيتكتب فيها ارقام سالبه، لان في اس 2 اللي بيشيل السالب. -1.5 في -1.5، 0 في 0، -1 في -1 ب1، 1.5 في 1.5. ده في نفسه، ده في نفسه. وفي الاخر بعمل ايه؟ بسيب كل الخانات واجيب مجموع اخر خانه اللي هو مجموع الف تربيع. طلع بكام هنا؟ ب10.5. طب ايه القانون؟ يبقى انا هناك كنت بجيب مجموع كله، هنا بجيب مجموع مين؟ اخر خانه اللي هي الف تربيع. هو طلع في الاخر مجموع الف تربيع بكام؟ ب10.5. ايه القانون؟ ايه بيساوي 1 ناقص 6 مجموع الف تربيع على نون اللي هو عدد خانات الجدول الاصلي 1 2 3 4 5 6 في نون تربيع ناقص 1. واحسب الكلام ده كله على الآلة طلع بكام؟ طلع ب7/10. حاسس ان انت تهت مني. صلي بينا على النبي. وحد الله كده. موضوع سهل. هعيدها لك تاني بهدوء تلاقي نفسك فاهم. لو انت فهمت وقف وحل. اهو السؤال اهو. ما فهمتش تعال نعيدها تاني. اول حاجه اقرا السؤال. معامل ارتباط لسبيرمان. يلا ايه اول حاجه اعملها؟ برتب تنازلي 1 بهدوء اهو. بعد الامتياز جيد جدا، بعد كده جيد، بعد كده مقبول، بعد كده في 2 ضعيف يبقى 5 و6. تسلسل 1 2 3 4 5 6. انزل تحت. مين اعلى واحد؟ ممتاز. مين اللي بعده؟ جيد جدا. مين اللي بعده؟ جيد. مين اللي بعده؟ مقبول 4 وفي مقبول هنا 5. اخر واحد خالص كام؟ 6. حد هنا تمام؟ تمام. كمل. امتياز مفيش غيره. جيد جدا مفيش غيره. جيد مفيش غيره. مقبول مفيش غيره. والمشكله في مين؟ ان في 2 ضعيف اللي هم مين ومين؟ الخامس والسادس. لا 5 ولا 6. 5.5 رقم في النص ما بينهم 5.5. ترتيب مبدئي. بعد كده اللي شبه بعض خدوا رقم في النص. تعال هنا. امتياز الاول. جيد جدا 2. جيد 3.
في كام واحد جايبين مقبول؟ ادي واحد اهم، اللي هم مين ومين؟ الرابع والخامس. لا، 4 و5 اديهم رقم في النص اللي هو كام؟ 4 ونص. وهنا كمان كام؟ 4 ونص. ده مفيش غيره مين؟ السادس. خلاص. ادي ترتيب مبدئي 1 2 3 4 5 6. لو في اتنين شبه بعض شيل، حط رقم اللي في النص، بس بعد الترتيب الايه؟ المبدئي. تمام؟ ماشي، احنا كده عملنا الخطوه الاولى. الخطوه الثانيه، يلا يا باشا نجهز الجدول. ها، س ص رتب س، ها، رتب ص، قول معايا، ف تربيع. بنقل الجدول الاساسي زي ما هو، زي ما هو. جيد مع مقبول، جيد جدا مع ضعيف، ضعيف مع جيد، ممتاز مع مقبول، مقبول مع جيد جدا، ضعيف مع ممتاز. تمام؟ ماشي. ابدا انقل بعد كده مين؟ انقل بعد كده رتب. يلا نقلها واحده واحده. بص على السين. 3 2 5 ونص 1 4 5 ونص. طيب يلا اللي بعديه. صاد، انقل الصاد، رتب الصاد 4 ونص 6 3 4 ونص 2 1. رتبت ونقلت الجدول زي ما هو بأرقام. ف، ايه ف دي؟ فرق رتب، اللي هو بطرح مين من مين؟ بطرح رتب س من رتب ص. يعني بطرح مين من مين يا مستر؟ بطرح 3 ناقص 4 ونص من الآلة. ده ناقص ده، ده ناقص ده، ده ناقص ده. ناس معايا؟ 4 ناقص 2، ده ناقص ده. تمام؟ اخر خانه ايه؟ اخر خانه فيه تربيع. فيه تربيع دي يعني بمسك الخانه دي بضربها في نفسها كم مره؟ مرتين. يعني هضرب ايه؟ امسك الاله واضرب سالب 1 ونص، سالب 1 ونص في سالب 1 ونص في نفسها مرتين، تطلع معايا ب 2 علامه 25. سالب 4 في سالب 4 ب 16. من هنا لهنا واضرب الحاجه في نفسها مرتين. 2 ونص في 2 ونص 6 علامة 25. 3 ونص أو سالب 3 ونص في سالب 3 ونص على الآلة ب 12 وربع. 2 في 2 4. 4 ونص في 4 ونص تطلع معايا ب 20 وربع. بجمع مين؟ ما بجمعش أي حاجة غير خانة الفه تربيع. أجمع بقى على الآلة. يلا ها. 2 وربع زائد 2 وربع زائد 16 زائد 6 وربع زائد 12 وربع زائد 4 زائد 20 علامة. الكلام ده كله طلع معايا بكام؟ ب 61. طلع معايا الحسبة دي كلها ب 61. طيب ايه القانون يا معلم؟ القانون بيقول لي ر بيساوي 1 ناقص 6 مجموع الفه تربيع على ن في ن تربيع ناقص 1. قانون معطى. 6 مجموع الفه تربيع اللي هي اخر خانه على النون، عدد خانات الجدول 1 2 3 4 5 6 في ن تربيع ناقص 1. واحسب ده كده زي ما هو كده على الآلة والله، واحسب الناتج. لو طلع موجب يبقى طردي، لو طلع سالب يبقى ايه؟ يبقى عكسي. هقول سريعا رتبت في الجدول ترتيب مبدئي. بعد كده لو في اتنين جايبين زي بعض 5 و6 5 ونص، 3 و4 3 ونص، 7 و8 7 ونص،
طب لو في 3 جايبين زي بعض، 5 6 7، 6 7 8 9 8 9 10 11 10. تمام. بعد كده بعمل الجدول س ص وتب س وتب ص ف ف تربيع. الف دي عباره عن ايه؟ خليك فاكر، ف دي اللي هي ايه؟ اللي هي وتب س ناقص وتب ص. حاول توقف الفيديو وتحل السؤال ده كده تاني. تعالى هنا، سؤال زي ده هيديني ارقام يا مستر، وعادي يديني ارقام مش تقديرات. عادي. س ص اوجد معامل ارتباط سبرما مجاز 5 خانات. س ص الاول برتب، تعال نرتب. مين اعلى واحد؟ اعلى واحد 60، 1 50 40 30 20 10. مين اعلى واحد؟ ادي 1 80، في 2 80. ها 1 2 3، بعد كده اللي بعديه 4، اللي بعديه 5، اللي بعديه 6. كلهم ما فيهمش مشاكل. الحاجه الوحيده اللي فيها مشكله مين؟ الثمانينات دي. 2 و3، ده ياخد الثاني وده ياخد الثالث ليه؟ وهما الاثنين جايبين نفس الدرجه في النص. وبعد كده نقل الجدول اللي هو كام خانه؟ 5 6 س ص وتب س وتب ص ف تربيع. خلاص. بص كده 60 ترتيبات، 60 و1 50 و2 10 و6، بس بكتب قدامه رتب. ها نفس الكلام بالنسبه للصاد، 80 و2 ونص، 90 و1 50 و6 60 ومش عارف كام. ان الترتيبات زي ما هم. طيب الخانه دي فيه بتتجاب ازاي؟ والله فيه دي فرق رتب، بطرح رتب س من رتب ص، ده ناقص ده، ده ناقص ده. تمام. وهكذا لحد الاخر. بعد ما اجيب الفه، عايز مين اخر حاجه؟ الفه تربيع. الفه تربيع بضرب دي في نفسها مرتين، سالب 1 ونص سالب 1 ونص اهو. وبجيب مجموع خانه الفه تربيع دي، بجمع الارقام دي كده بالاله، ده زائد ده زائد ده زائد ده، طلع معايا بكام في الاخر؟ 3 ونص. كونه بيقول لي ايه؟ ر بيساوي 1 ناقص 6 في مجموع الفه تربيع على نون 1 2 3 4 5 في نون تربيع ناقص 1. واحسب الكلام ده كله على الاله واطلع الايه؟ واطلع الناتج. طيب مستر ما فيش حاجه تاكد لي ان الخطوات بتاعتي صح؟ في حاجه تاكد لك، دايما الخانه بتاعت الفه دي بيطلع مجموعها بكام؟ بصفر لو انت حلل صح. انا كده كده ما بحتاجش الخانه دي، انا محتاج مجموع الخانه الاخيره. بس انا بقول زياده تاكيد دايما في اي مساله لازم تجمع الخانه دي بتاعت الفه فيطلع مجموعها في الاخر بكام؟ بصفر. فانت تعرف انك ماشي خطواتك صح. يعني دي خطوه تاكيد، انا مش محتاجها في الحل، مش هطلبها منك. بس انا لما اجمع الفه لازم تطلع بصفر عشان اتاكد ان انا حل صح تماما. تمام. طيب لو فهمت ابدا بدي، اساعدك في الترتيب بس. رقم 1 اعلى واحد، اللي بعده، اللي بعده، اللي بعده، اللي بعده، واخر واحد نفس الكلام. اعلى واحد، اللي بعده هم اتنين زي بعض، بعد كده بعد كده الاثنين حلوين دول اتنين زي بعض. فين اللي فيه مشكله؟ دول ودول. دي 17 ودي 17، 2 و3 لا اديهم 2 ونص. خلاص. دي ودي. دي 15 وده 15، 5 و6 لا اديهم 5 ونص. وابدا حل وطبق بالشكل العادي. حلها معلش وتاكد من الاجابات. تمام. جدول وتعويض مباشر ما فيهوش لا اكتر ولا اقل من كده. تعال نشوف مسائل حلوه وفيها فكره. دي بقى ايه؟ فقره الدلع. ركز بقى كده. دي المسائل المفروض الصعبه جدا اللي ما تتحلش. هو مبدئيا اسبوع انت لو حليت مسالتين بايديك الموضوع انتهى. خلاص انتهى بجد. خلاص. الفكره نوعيه المسائل دي اللي محتاجه منك كده ايه؟ مزاج بقى ايه؟ امشي معايا واحده واحده وهتلاقيني على قد ما اقدر بشرح لك السؤال بهدوء. بس من اول هنا الاسئله المود بتاعت الحصه اللي هي تخليك خارج مقفل كل حاجه واي حاجه. يلا. هنا بقول لي ايه؟
اذا كان معامل الارتباط سبير مان، اذا كان الكلام ده بيساوي الكلام ده، فان معامل الارتباط، انا مش عارف اعمل ايه، حل ايه بيساوي 1 ناقص 6 في مجموع الف تربيع على ن في ن تربيع ناقص 1. مش هو ده القانون؟ هو ده القانون. لقيته هو مديني حاجه غريبه قوي في السؤال، بيقول لي ان دي هي دي. يعني انت متعود ان هو مديك كل حاجه وانت تعوض. انت كتبت القانون معامله ارتباط سبيرمان، كتبت القانون، طب وبعدين مش عارف. لقيت ان هو بيقول لك ان دي هي دي. يعني انا ينفع اشيل الحلوه دي واحط مكانها دي اللي هي بتساويها. يعني انا ينفع اشيل الحلوه دي واحط مكانها الحلوه الثانيه اللي هي بتساويها. ده كلامه، كتبت القانون لقيت معلومه استغلتها. اولا هتلاقي دي في البسط راحت مع دي في المقام، هيبقى 1 ناقص 6 على 3. هتحسب دي زي ما هي، ما بقى 6 على 3 اهي، هتحسب دي زي ما هي بالآلة، هيطلع معاك الناتج بسالب 1. والسالب 1 ده كان اسمه ارتباط عكسي تام. طيب موت. تاني، ايه القانون؟ ف بيساوي 1 ناقص 6 مجموع ف تربيع على ن في ن تربيع ناقص 1. هو قام مديني معلومه في المساله وقال لي ايه؟ ن في ن تربيع ناقص 1 دي هي دي. يعني ينفع اشيلها واحط مكانها اللي بيساويها اللي هو قال لي عليه. هلاقي دي في البسط ودي في المقام راحوا مع بعض، اتبقى 1 ناقص 6 على 3 اللي هو يطلع معايا بسالب 1 بالآلة. والسالب 1 ده كان اسمه ايه؟ عكسي تام. السؤال ده يعجبك، السؤال ده يعجبك وتقيل وحلو. يلا علي على اي حد تقابله معامله ارتباط سبيرمان، اكتب القانون. ف بيساوي 1 ناقص 6 في مجموع الف تربيع على ن في ن تربيع ناقص 1. كتبت القانون تمام. مستر هو انت ليه شلت دي؟ ليه شلت دي؟ شلت دي اللي هي مجموع الف تربيع اللي هي دي، وحطيت مكانها اللي بيساويها اللي هو قال عليه في القانون برضه، اللي هو ايه؟ اللي هو ن في ن تربيع ناقص 1 على 6. كتبت القانون زي اللي فاتت بالظبط، ولقيته مديني معلومه شيل دي وحط مكانها دي، حاضر عملت كده. طب اعمل ايه يا مستر بعد كده؟ هلاقي بعد كده ان في اختصارات، فدي 6 دي راحت مع 6 دي، والليله دي في البسط تروح مع الليله دي في المقام. الستة اللي في البسط دي تروح مع دي ودي تروح مع دي، فكله اختصر. كان بعد اختصارات كلها لما كله بيروح مع كله بقى 1، فيبقى ب بيساوي 1 ناقص ده كله، ده 1 ناقص 1 صفر، والصفر ده اسمه ارتباط منعدم. الصفر ده اسمه ارتباط منعدم. تاني يا مستر، هو مش المفروض لما اختصر كل حاجه يبقى صفر؟ لا، لما اختصر كاني بقول لك 7 على 7 بيروحوا مع بعض بيبقى صفر، ولا بنقول 7 على 7 فيها الواحد؟ فالاختصارات بتاعت الضرب والقسم هيبقى 1. 1 ناقص الواحد اللي طلع من هنا وطلع هنا. نقولها مره كمان. ايه القانون؟ ف بيساوي 1 ناقص 6 مجموع ف تربيع على ن في ن تربيع ناقص 1. كتبتها؟ شيل لي دي وحط لي مكانها اللي بيساويها، هو اللي قايل عليه. هلاقي الاثنين ستات دول يروحوا مع بعض ودي هتروح مع دي، فيبقى كام؟ 1 اللي بره ده ناقص دي بعد الاختصار ادت 1. 1 ناقص 1 ايه؟ صفر، وده اسمه تغير منعدم. دي برضه طرش موت ما حصلش. في معامل ارتباط سبيرمان حبيبي ده اعلى ليفل مسائل، ما تخافش حل، ما تخافش قفل كل حاجه، ما تخضش. الفكره اللي تحرق انت تفرح، فكره وخلصت منها، حاجه صعبه وعدتها. اذا كان الارتباط عكسي تام والنون ب4 فان مجموع الف تربيع. تعال نكتب القانون.
ر بيساوي 1 ناقص 6 مجموع الف تربيع على ن في ن تربيع ناقص 1. تمام، يلا نعوض. هو قال لي ايه؟ قال لي عكس تام. عكس تام يعني ر بكام؟ سالب 1. هنا ايه؟ 1 ناقص 6 في مجموع الف تربيع خلاص على النون. النون بكام؟ ب4 في 4 تربيع ناقص 1. كل ده انا عملته شلت كل حاجه وحطيت مكانها اللي يساوي. طيب تعال نحل واحده واحده. احل دي ازاي؟ شكلها مكلكع قوي. احل دي ازاي؟ الواحد ده اشارته موجب ولا سالب؟ سالب مش هتطلع من الملاحق. واحد اشارته موجب، بس الموجب في الاول ما بتتكتبش. فالواحد ده يروح الناحيه الثانيه بعكس الايه؟ الاشاره. يبقى هنا ايه؟ سالب 6 في مجموع الف تربيع على، احسب لي الحسبه دي بالاله. امسك آلتي الجميله واكتب اهو. اكتب الليله دي اللي هي كام؟ 4 في 4 تربيع ناقص 1. خلاص؟ طلعت الحسبه اللي تحت دي 15. اسف، ب 60. ما عملتش اي حاجه خالص، شلت كل حاجه، حطيت مكانها اللي بيساويها وكتبتها زي ما هي. خلاص؟ والواحد ده بالموجب، اشارته موجب هنا في الاول ما بتتكتبش، هيروح الناحيه الثانيه بعكس الايه؟ بعكس الاشاره. هيبقى هنا ايه؟ هيبقى هنا سالب 6 مجموع ف تربيع على 60. تمام؟ بيساوي سالب 1 وسالب 1 يبقى سالب 2. يا مستر حل دي ازاي؟ عينيا يا حبيبي. اول حاجه السالب اللي في الكفه دي تروح مع السالب اللي في الكفه دي. تمام؟ هيبقى 6 في مجموع ف تربيع على 60 بيساوي 2. كنا بنضرب دي زمان هنا كده مقص. 2 في 60 ب 120. وكنا بنقسم 120 على الحاجه اللي هنا. 120 على 60 فيها كام؟ فيها ال 20. تقول لي هو خرج. انا بدات اتقفل كل ده عشان اعرف احل السؤال ده. الموضوع كده بالنسبه لي صعب. يعني انا لو جالي سؤال زي كده في الامتحان، بعيد عن انت ممكن تعيد الخطوات تانية تفهمها، بس شايف ان اكيد في حل اسهل. ايه الحل الاسهل بقى يا صاحبي؟ تعال اقول لك. لو جالك سؤال زي ده وانت رياضيا مش احسن حاجه في خطوات المعادله، تعمل ايه؟ اول حاجه اعملها اكتب القانون. ايه هو قال لي عكس تاني، يعني ايه بيسالب 1 بيساوي 1 ناقص 6 في مجموع الف تربيع على النون اللي هي كام؟ 4 في 4 تربيع ناقص 1. وخد بالك ان انا بحل السؤال كله عشان اجيب مين؟ عشان اجيب دي، صح؟ احلها ازاي بقى من غير الخطوات دي كلها؟ امسك الاختيارات واجي على الاله واكتب اول اختيار موجود عندي هنا اللي هو كام؟ 10. واحسب الحسبه دي كلها كده على الاله. لو طلعت لي كام؟ سالب 1، يبقى ال10 دي كانت الاجابه الصح. طب ما طلعتش سالب 1، خلاص يبقى دي غلط. اقعد اجاوب لحد ما اوصل لل20. اكتب هنا 20 واكتب على الاله 1 ناقص الليله دي كلها وشيل دي وحط مكانها 20 على الكلام ده، هيطلع معاك بالفعل بكام؟ بسالب 1 اللي هو زي ما هو قال عكسي تام. فبناء عليه يبقى دي الاجابه الصح. لو لقيت خطوات اختصار كتير اكتب دي زي ما هي كده على الاله واستبدل الحاجه اللي انت عايز تجيب قيمتها بالاجابات. يعني يجي هنا اكتب الناتج الاولاني، الناتج الثاني، الناتج الثالث، الناتج الرابع، اللي يطلع لي كام؟ سالب 1، يبقى هو ده الحل الصح. ودي هتنفعك في كل حاجه، وليها صفه ثانيه بالاله برضه بعدين هكلمك فيها، بس تكون فاهم دي وحاسس ان هي مش صعبه. تمام؟ خليك فاكر زي ما قلت لك ان من ضمن خطوات التاكيد وانت بتحل ان مجموع الخانه بتاعت الف
لازم يدي كام؟ لازم يدي صفر، اللي هي خانه الروتر. خلاص؟ دي تقريبا اغلبيه الافكار. يعني تعالى مثلا نخطف كده سؤال امتحان اهو. مديني مجموع الف تربيع والنون ب 80، ده ثانويه عامه 23 اهو. ايه بيساوي 1 ناقص 6 مجموع الف تربيع على النون في نون تربيع ناقص 1، واحسبها واطلع الناتج. اصبح الموضوع اسئله الامتحانات اهي، اسئله سهله. امال انت بتكلكعها معايا ليه؟ انا بقفل لك منهج. عود نفسك، السؤال اللي ما تفهموش حاول تحله تاني بايديك، هتلاقي الموضوع بسيط. السؤال اللي تحسه صعب او مليان حاول تشتغل عليه مره واتنين، حل بعديه، هتلاقي الموضوع بالنسبه لك سهل. خلاص؟ طبعا هقابلك اسئله في الواجب برضه هتعطل عليها شويه، فكر فيها على قد ما تقدر، واتفرج على فيديو الحل بتاعها في المنصه. ده الدرس الثاني، وبما يرضي الله انا ما سبتش جزئيه في الدرس الاول والثاني ما اتكلمتش فيها. لو في حاجه ناقصه هتلاقيها المكمل بتاعها على المنصه في فيديو الحل او فيديو الواجب. اتمنى ما اكونش قصرت معاك وما اكونش تعبتك. ان شاء الله تلاقي الفيديو مفيد، وربنا معاكم. السلام عليكم.